السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. اليوم طبختنا هو تشريب لحم. هسه هنا انا غسلت اللحم وخليته على النار، طبعا هذا جدر ضغط. هسه هنا بعد ما حمسته بدا يتغير عندي لون اللحم. وعندي هذا راس بصل حطيته. وهسه هنا عندي ورق غار وحبايتين من الهيل. هسه هنا بديت أضيف البهارات، عندي كركم، فلفل أسود، والبهارات هاي تصير بعلبة حديد، ما أعرف شنو اسمها، هي بس ما متعرفة. هسه هنا حمسته حمسة بسيطة وضفت عليه الماي. شوفوا هاي النتيجة النهائية. هسه طبعا بالبداية ما خليت ملح، هسه راح أضيف ملح. ليش ما خلينا من البداية ملح؟ نموت ما يكض ويستوي بسرعة. هسه راح أوريكم درجة الاستواء مالته، نطلع لنا الحماية ونشوف. هسه هنا بعد ما ضفت ملح شغلت النار، بس شوية يتبلغ الملح ونطفي. هاي النتيجة النهائية. راح أشوف اللحم شلون لايب. علينا وعليكم بألف عافية.